اسمعوا إلى أقاصي الأرض لأن الله معنا. أيها الأقوياء انغلبوا لأن الله معنا. لأنكم ولو قويتم فستنغلبون أيضا لأن الله معنا. وأي رأي افتكرتم به يشتته الرب لأن الله معنا. أما خوفكم فلا نتقيه ولا نتزعزع له لأن الله معنا. والرب إلهنا فهو الذي نقدسه وهو يكون لنا خوفا لأن الله معنا. إن الشعب السالك في الظلمة قد أبصر نورا عظيما لأن الله معنا. لأنه قد ولد لنا صبيا وابنا عظيما لأن الله معنا. إلها قويا حاكما رئيس السلام لأن الله معنا. الدهر الآتي لأن الله معنا. معنا هو الله فاعلموا أيها الأمم وانهزموا لأن الله معنا.